صباح الفل عليكم في ماركتينج بالشعبي. وسؤال من الاسئله الكومن جدا للناس اللي شغاله في شركات الادويه، ميديكال راب، برودكت سبيشالست، وعايز ياخد النكست ستيب من الماركتينج. وكل ما بيقدم في اي حته يقول له ما عندكش خبره، فهتعمل ايه؟ فاكيد مش اول ماركتير في العالم يعني جاب خبره، جابها منين؟ ده دايما السؤال برضو بيجي في دماغنا. فخلينا ايه نشير بعض الاكزامبلز اللي تقدر تساعدك على انك تاتشيف دوت، وايه الحاجات اللي مش هتخليك توصل للي انت عايزه. اللي مش هيخليك توصل اللي انت عايزه، لو انت فاكر انك اخدت MBA من توب بزنس سكول انك هتخش ماركتير هتفشخ الدنيا، الكلام ده مش هيحصل. صدقوني انا اخدت MBA من توب 8 يونيفرسيتيز وورلد وايد، وقبلها كنت ذا يونجست شركه ماركتير في العالم، وكنت فاكر ان اول ما هاخد دوت اخش اخبط على الشركات اشتغل ماركتير. الكلام ده كلام فارغ. ليه؟ لان البيزنس اونرز والامبلويرز عايزين يشوفوا الشخص اللي قدامهم ده بيقدر يطبق الاكسبيرينسز دي، ومش ثيوريتيكال بس، وليها براكتيكال اكسبيرينسز موجوده، والكلام اللي انت بتقوله ده فاليديتد بتميك سنس، مش كلام في السحاب في السماء فوق. طيب نعمل ايه عشان مش مهم يعني الدراسه مهمه، ما قلتش مش لا، بس المهم انك تكون قاري وتطبق ده. طب لو انا مش قادر اطبق عندي اعمل ايه؟ اطلب assignments اعملها في الاريا بتاعتي. لو انا لسه النهارده برودكت سبيشالست او ميديكال راب، بعمل سمول ايديا واوري بزنس بروبوزل، بتكلم مع مديري فيها وبتكلم مع برودكت مانجر، اقدر كل اخش معاه في الايديا دي، اعمل الاقي جاب واطلع بيها سولوشنز، والسولوشنز الديزاين فيها ايدياز، والايدياز دي اتستد وافاليديتد واطلع بيها ريزلتس. طبعا مش ماركتنج، مش بروشور، والماركتنج مش ماتيريالز. الكونتنت ده 20% بالكتير من الوقت بتاعك. في حاجات كتيره جدا مهم انك تبقى مانج، زي الايفنتس مانجمنت، زي الفوركاستنج، اصلا البيزنس فاليديشنز والايديشنز نفسها عشان تفولفيل بزنس جاب، دي مهمه جدا. طب دي اول حاجه، ان انا محتاج اخد اساينمنت عشان اقدر ابلاي ده. طب هل انا ممكن برضو في طريقه تانية تقدر تابلاي الايدياز بتاعتك بره شركتك بس مش في الفارما؟ في ناس كتيره جدا جدا بتبقى محتاجه اي حد يساعدها في السمول بزنس اونرز، في كيس ستاديز كتيره قوي تقدر تبراكتس عليها الماركتنج اكسبيرينسز، وتشوف ازاي تقدر تاخدها انتو اكشنبل انسايتس، وتطلع بالاكشنبل انسايتس دي حاجات تقدر تميك امباكت بالنسبه للبزنس اونرز. وفي ناس كتيره جدا كسمول ميديم انتربرايزز ومحلات صغيره وفي تشانل زي ما احنا عاملينها هنا مع بعض، تقدر تعمل ايدياز كتيره قوي that you can have impact. تالت حاجة، الماركتينج هو مش يوتيوب، والماركتينج مش ديجيتال ماركتينج بس، ده جزء صغير من الانجيجمنتس اللي موجود وعشان كده الكونسبت دي اتغيرت كتير قوي، ممكن ناخدها في فيديوز لوحدها. ازاي العالم كله موفد من ماركتينج 1.0 ل 2.0، ديجيتال ماركتينج لمالتي شانل ماركتينج لاومني شانل ماركتينج لكاستمر اكسبيرينسز اوفرول. بس مش دي النهارده اللي جايين نتكلم فيها، جايين نتكلم على البيزك كونسبتس لو واحد عايز يخش في الماركتينج كارير يقدر يعمل ايه. اقرا، خد اساينمنتس، براكتس كيس ستاديز، وطبقها في قريتك، وخدها ستيب باي ستيب ان انت تقدر تاخد عليها اكسبيرينسز اكتر. طب انا مش قادر اخد دوت، شو التراست مع مديرك، مع الاكسبيرينسز اللي موجوده، مع البرودكت مانجر اللي بتشتغل معاه، وباي تايم ديفنتلي هيبقى عندك المسل وعندك المايند سيت انك تقدر تشو الماركتنج مايند بتاعك بشكل قوي، وتقدر تكسبرس الايدياز دي بشكل فعلا يترجم لبزنس بروفيت وبيشو بزنس امباكت. اتمنى اكون ساعدتكم. إيه اللي انا مش عايزكم تجوا اهات فيها؟ اول حاجه قلناها في الفيديو انك تروح جري تاخد MBA وتصرف مبالغ طائله، لان بعد كده هتنفست كبير قوي، لو انت ما اشتغلتش بيها هتجيت شوك. هل في MBA احسن حاجه ولا لا؟ ده ممكن ناخدها في فيديو تاني، اقول لكم رايي في الMBA بروجرامز عموما اوفرول، وايه الحاجات اللي مثلا والتوثس اللي موجوده فيها. hopefully اقدر اساعدكم فيها. و I wish انت if you like the video like and subscribe. وكان معاكم محمد مجدي في ماركتينج بالشعبي.